اليوم خوتي جبت لكم ورقة وستيلو وفيها l'affaire تاع اليوم بربي ان شاء الله. شوف كاين زوج حبات gilet cuir les vannes يا ولدي صايد اخت انايا les vannes X3 Pro manuel بال toit في la couleur grise، سومه 227 مليون. اللي استفاد منهم بصحته، يدين في زوج زيد نحيلو فيهم مليون مليون. زيد عندنا الكيا KX 1، هذه l'affaire تاع l'affaire، طحنا في affaire فوتناها الغاشي، 305 ملايين. هذه المجموله خاوتي اللي فيها toit noir ماهوش blanc، ماهيش غير يدير هنايا 420 مليون. كي يجيو الجماعة يقولوا 405 400 والاخر لقيتها باك لقيتها باك، normal. دا 305 ملايين، dédouanement تاعها حوالي 90 مليون، يدخلوا 26 خاوتي هذو للزوج باش نتفاهموا. ال gilet corail full option في la couleur gris 359 مليون كاينه حبه. عندك ال gilet corail في ال manuel 268 مليون، la couleur كاينه blanc وكاينه ال gris. مرحبا بكم خوتي، partage والقدام.